مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية، بنرحب بيكم في فقرة جديدة من برنامج روشتة. النهارده روشتتنا مع هاي بان شراب اللي بيستخدم لعلاج الكحة وتخفيف السعال، لأنه بيحتوي على خلاصة أوراق اللبلاب اللي يمكن استخدامه للأطفال والكبار كمان مفيش أي مشكلة. لكن مهم جدا قاعدتنا الأساسية استشير الطبيب أو الصيدلي قبل استخدام أي دواء. النهارده هاي بان شراب وداعا للسعال اللي بيحتوي على خلاصة أوراق اللبلاب بتركيز 35 مللي جرام لكل 5 مللي. ايه هي دواء استخدام؟ طبعا هايبان شراب. طبعا هايبان شراب بيتم استخدامه طبعا لعلاج الكحة وتحسين وظيفة الشعب الهوائية، كمان بيعمل كمذيب للبلغم للأطفال والكبار. لكن مهم جدا استشير الطبيب أو الصيدلي قبل شرب هاي بان. مهم جدا تلتزم بالجرعة اللي بيحددها الطبيب. لكن الناس اللي عندها حساسية من المادة الفعالة يمنع استخدامه. طبعا الجرعة الموسبة وطريقة الاستخدام: الأطفال من سن سنتين طبعا يمنع استخدامه للأطفال الرضع، يعني بحد أدنى سنتين فما فوق. طبعا من سنتين ل5 سنين 2.5 ملي طبعا نص معلقة مرتين يوميا. الأطفال من 6 إلى 11 سنة 5 ملي مرتين. الكبار 5 ملي 3 مرات. مهم جدا طبعا إن ما تقلش المدة الزمنية بين الجرعة والتانية عن 4 أو 5 ساعات. مهم جدا اعزائي مشاهدي قناه شمس العالم الذهبيه احتياطات طبعا وتحذيرات قبل تناول هاي بان شراب. يستخدم طبعا هاي بان شراب بحذر في المرضى اللي بيعانوا من التهابات او قرحه المعده، الناس اللي عندهم التهاب كبدي، الناس اللي عندهم طبعا حساسيه من الدواء. كمان يجب الا يستعمل هاي بان الا تحت اشراف طبي اذا كان الشخص بيتناول بعض ادويه اخرى بتحتوي طبعا على المواد الفعاله الكودابين او الديكستروميثا عرفان. طبعا مهم جدا تقول لطبيبك عن الاعشاب والادويه اللي انت بتستعملها. طبعا الحوامل المرضعات يفضل عدم استخدامه الا تحت اشراف طبي واذا كانت الفوائد اقل من طبعا الاثار الجانبيه. هل في اثار جانبيه؟ اي دواء بيكون له اثار جانبيه، لكن لو التزمنا بالجرعه وطريقه الاستخدام اللي بيحددها الطبيب مفيش فيها مشكله. لكن يمكن ان تظهر بعض الاعراض الخاصه لبعض الاشخاص، وزي ممكن زياده الكحه وهي بتطلع، بس هو بيعالج الكحه لكن ممكن كحه سريعه عشان بتطلع، التهاب في الجلد، ضيق في التنفس، غثيان، اسهال. اوقف في الدواء طبعا موانع الاستخدام. طبعا الناس اللي عندهم حساسيه والحوامل والمرضعات واللي بيعانوا من اضطرابات في الكبد او الكلى. طبعا سعر هاي بان شراب هو في متناول الجميع 22 جنيه او 22 ونص. طبعا مهم جدا الناس بتقول بنسال على بدائل هاي بان. عندنا ايفرو برنت وهيدرو دوكسيل وهاي بان وافرو برونش وافرو برنت وريفزبان وكافانول، هي نفس البدائل. وبيوسيبان طبعا وروتاهليكسي وسانسو وسنوك وطبعا سبوتال وغيرها. طبعا في الاسواق دلوقتي اصبح في بدائل كتيره جدا بتحتوي على نفس الماده الفعاله من هاي بان. كنا في رحله اعزائي مشاهدي قناه شمس العالم الذهبيه في برنامج روشتة. الحياه افضل ليكوا ليا ويا رب يشفي كل الامراض.